سمعتها من قبل فترة وعجبتك، قصيدة ما بلك الشاعر وعجبتك وحفظتها ونقلتها. الغزلية. اي غزلية. والله هذه يا ابو فزاع ولا هو السامع. لا انت. هذه طول عمرك قديم، قبل يمكن 20 سنة أو أكثر. قابلت واحد من أخوياي وقال لي يا أبو بتال أنا حصل علي قصة، هو راعي مقانيص، وتعرفون راعي المقانيص مولع بالحيل مولع. الله الله. يقول رحت أقنص أنا واثنين من ربعي عند قبيلة ثانية يقرصون أرنب، وقال لنا لين ريجل عازميننا على عشاء ومسوين عشانا. كل الكلام ذا أكثر من 20 سنة. قال يوم جيناهم ولينهم شابين نارهم، قهوتهم جاهزة وعشاهم على نارهم. يقول أنا جلست أتقهوى وعيني للرجال اللي يحوف العشاء ويحوف المعامي. يقول لي أخذ جاب له بيت ولا بيتين، يقول يصرف له درر ذهب. قال وأنا مرخن سمعي للبيوت اللي يقولها. قال تعرفون اللي مولع بالصيد ما يبى يقعد دقيقة واحدة، يبى يمشي. قال أنا بالنسبة لي أنا ما ودي بعد بالمقعد، ودي أروح. قال لي الربع نبغى طبعا يوم تعشوا قالوا نبى نمشي السيارات ثنتين، نبى نتوزع ونمشي نقنص. يقول قلت انا واللحية الغانمه هذا نبغى نجلس هنا ونزين لكم القهوة لين تجونا معودين. يقول ايه ما يبغى المرعى. قال لين انا والله العظيم اني ابغى الممشى الان قبل شوي. يقول هو بعد خاطره كانه كش شوي يبى الممشى لكن استحى. قال تدري خيره وجلس. يقول جلست انا وياه عند واحد من السيارات وقعدنا نسوي قهوتين. يقول يوم مشوا من عندنا قلت يا اللحية الغانمه والله لا أبى قهوة ولا أبى شاي وعلى كفاية، والله إني مشفن على المقناص ونودي بالمقناص الحين. لكن اللي خلاني أقول الكلام ذا، ترى أنا من يوم جلسنا كل شوي أسمعك تقول لك بيت من ذهب تهول. أيوه بسمع منك. يقول قاعد يضحك، قال أبشر، زين دلته وقربها وقعدنا نتقهوى وقام يغني. عاد سمعني هو 3 قصائد مدري حولها، وأنا ما حفظت منها إلا القصيدة هذه غزلية، وإن شاء الله إني أجيبها كاملة. طبعا الشاعر ما هم معروف لحد الآن، ما عرفته. قصيدته معروفة أكثر منه. قصيدته عرفتها وهو ما عرفته لحد الآن، علما إن في روايات اللي يقول توفى واللي يقول موجود على قيد الحياة. وطبعا هو غامدي، اللي أنا أعرفه إنه غامدي. نعم. قال يستاهلون قبائل غامد وجميع القبائل. قال اليا كثرة هواجيسي تحتم علي ذب، مرقابا لمن كثرة طواريه ينذبي، علشان أفسر فيه عن خاطر متعب، وأعدل على قلبي من الهم متعبي، أعدل على قلبي وبعض المرار أغلب، اللي يعرض عليه ذكرياتنا تلاعبي، اللي يذعذع لنا الغربي عصير وهبوبه هب مهب، اللي يهب مهبي هب هبي، وكل الدوافع حب والحب كل نحبه، أنا ما أظن حد نحب حب مثل حبي، علشان أنا حبيت لي واحد ينحب بصرف النظر عن كل الأوصاف ينحب، عزني بحبه عن عذار بني يعرب، عزل حور يعرب شرق عني، وغرب بي 8 سنوات و5 وأنا على ذنب، واللي بيننا ما حد درابه سواء ربي، لي قلت ميده من كبتوب لكن تب، لا عاد بنشبك ولا عاد تنشبي، نظرني بنظرة ساحرة نظرة ترهب، تخج الفؤاد وتسلب اللب من لبي، هو ما قدر يكذب وأنا ما قدرت أكذب، أزريت أكذبه وهزرة يكذبي، يسلط علي نظرة عواطف ونظرة سب، وكلام ما هو بالسب وأقوى من السب، لي قلت ميده من كبتوب لكن تب، لا عاد بنشبك ولا عاد تنشبي، نظرني بنظرة ساحرة نظرة ترهب، تخج الفؤاد وتسلب اللب من لبي، يسلط علي نظرة عواطف ونظرة سب، وكلام ما هو بالسب وأقوى من السب، عذوبة كلامه مثل ذوب العسل وعذب، وهو كل أسباب جروح قلبي وهو طبي. سلام. صح لسانك. صح لسانك، أشهد الله إنها قصيدة. أي بالله. ما شاء الله يا أبو سليمان، ما شاء الله. الله مطر. مطر. المطر. ما شاء الله. وشحم ولحم. زد رصيدك حصريا ومجانا على شاهد. حكايات لا تنتهي.